اهلا وسهلا في الكونفيجريشن تاع الكاميرا نتاعنا. اول حاجه الكاميرا نحطوها في الضوء كما قاعدين تراو الناس الكل، نحطوها في الكورون نتاعها دونك باش تقعد تكلونوتشي كما قاعدين تشوفوا توا في لامبول هذيا. امورها 5 sur 5. تستنى في الكونفيجريشن نتاعها ناخذ تليفون، تاخذ التليفون نتاعك وتدخل للبلاي ستور باش تنستالي ابليكاسيون اسمها كير سمارت كاميرا كما قاعدين تراو. بربي خلينا نقرب لكم شويه. كير سمارت كاميرا هذا اللوجو نتاعها. احنا سي ديجا سي انستالي، نعمل اوفرير امورنا 5/5. دونك احنا هنا عاملين كونت امورنا بريقله، جوست انا باش نفسخ الكونت هذا باش نخرجوا منه باش نبداو باش نعاودوا من جديد. دونك نتوما كي باش تحلوا الابليكاسيون تاعكم باش تلقاوها في الفورمه هذه باش تجيكم كيما هكايا. دونك اول حاجه تعملوها هي سينغ اب، من بعد تمشوا الفون نمبر، تشوفوا فيها الفون نمبر، تدخل تونيزي تحط نمروك. دونك هنا باش تحطوا رقم التليفون نتاعنا، دونك وتكتب هوني تحط جيت كود، تستنى يجيك اس ام اس لتليفونك. دونك شويه باش يخلطنا اس ام اس توا، استناو سينيال باش يخلط الاس ام اس. سي بون خلطت الاس ام اس، نجمو نكتبو حتى في ورقه ماهوش صعيب الكل. دونك هنا نكتبو 41155 كل واحد والكود نتاعو يا جماعه، راه منجموش نخلطو بين لي كود باش نبداو واضحين في هذا. دونك فيريفيكاسيون كود سي 41155 سي 4. هذا الكود يجيني من اللوطه. نلقى هوني ثم باسورد. الباسورد اللي باش نخدم به هو باغ اكزومبل انا هوني باش نحط ازورتي 2020 باغ اكزومبل. ازورتي 2020 اخترت الكود هذايا، نعمل سينغ اب. دونك اون ا في لونجسترومون نتاع الكونت هذايا. توا باش نخدم به نجي هوني نعمل سينغ ان، نحط الفون نمبر نتاعي اللي هو انا بيان سور نمرو انا، كل واحد يحط نمروه اللي عملت بيه لونجسترومون، تحط الباسورد اللي هو توا ولا ازورتي 2020. دونك سينغ ان، استناو شويه. دونك نعاودو نثبتو يظل غلطنا احنا، قلنا ازورتي 2000 كيف غلطنا، ما نستعجلوش. ازورتي 2020 سينغ ان. دونك نحطو الكونت نتاعنا، نحطها في اللوجين. سي بون تحل اموري مريقله توا، اموري 5/5. الكونت بتاعي اكتيف، اموره مريقله وجاتني التصويره هذه. اول حاجه ننزل عليها سي بلوس، من بعديك نجي لهونية الثانيه اد باي ابليكاسيون هوت سبوت. دونك يقول لي انزل على البوطون اللي وراء الكاميرا اللي هو هذايا. دونك ننزل عليه سهل برشا، موجود بجنب البور يو اس بي باش تعمل سينيال. سي بون الكاميرا عملت سينيال على روحها، امورها 5/5. توا نرجع للتليفون بتاعي، نوافق نعمل كوشي هذايا، بعد نعمل نيكست ستيب. اوكي طلب مني بيان سور الكود نتاع الوي في، نحط الكود الوي في، كل واحد وكودو بيان سور. بربي فو فير اتونسيون في الكود ما نغلطوش. سي بون حطيت الكود نتاعي. دونك كونيكت تو وي في، دونك نحط سيت اب وي في، البوطون هذا نزل سي تري سامبل. بون ونقابل الكاميرا بيان سور توا نقابل السمارت فون نتاعي للكاميرا، لازم الزوز يكونوا مقابلين بعضهم. سهله برشا. اوكي دونك نستناو شويه. الكونفيغوراسيون تقريبا تقعد انتر 30 سكوند و 60 سكوند، دقيقه ولا شطر دقيقه. ربي خلينا نعاود نذكركم ان الكاميرا فيها برشا اوبسيونات، كيما الكونترول ديستانس، كيما انك تنجم تتحكم فيها في الاتجاهات الكل،
كيما الكلود تنجم تسجل في وسط السيت من غير لا كارت ميموار ولا حتى شيء. دونك من بين اقوى واعز لي كاميرا اللي وصلنا اليوم في تونس. ديما بربي كي نحطوا الكاميرا نقابلوها بيان سور، نقابل ليكرون مع العين نتاع الكاميرا، تقريبا نحطوا ديستونس نتاع 10 سنتيمتر او بيان 20 او غرو ماكس، ما نفوتش. دونك ديما سرعة الكونفيغوراسيون راهي تختلف، احنا والسرعة نتاع الانترنت، لومبلاسمون، برشا حاجات. مازالت هنا وصلت ال 90%. باهي ساعات راهي يا جماعة ما تختارش من أول ضربة. هوني الكونيكسيون في تونس راهي ساعات فيها دي دوغري دو انها تطيح الكونيكسيون، دونك ما فاتنا حتى شيء، نعاودو مرة أخرى ننزل على البوطون، فيها حتى بروبليم الحكاية. دونك جو دي بيان ننزل على البوطون هذايا عادي، ننزل عليه اوبس سي بون، ونعاود بيان سور نرجع للابليكاسيون نتاعي ونعاود المحاولة نتاعي، خاطر ساعات راهو الريزو يتيح ولا يرخ شوية. دونك نعمل نكوشي هذي ونعمل اكس تايب ونعاود نحط الكود. كونيكت ويفي. دونك كل عادة نحط سيت اب ويفي. اوكي نبدا نخليها تعمل ريشيرش نتاعها بيان سور. نورمالمون ديما ما تقطعش، اذا كان ما تخطفش اول مره تخطف ثاني مره، وعادة ما ثاني مره تكون بلو رابيد اكثر. سي بون قاعد تبعث في السينيال، سي بون كيما قاعد نصبر، سي بون اوبن امورها امريكا نورمالمون مقابلين بعضهم.